شوفوا الخيل وجمال الخيل، ما شاء الله. وراح اشوفكم ارقى مكان وارتاح به نفسيا. طبعا. وغير جو لتعليم الفروسية. راح نطب ونشوفكم ما راح تطبون، راح تشوفون هنا المضمار الاول مال الخيل. ما طبينا، هاي هنا الكافتريا مالتهم، هاي هنا الخيل كله موجود هنا. بس شوفوا الجمال الخيل الموجود هنا والاجواء الحلوة منا وقيس. شوفوا الجمال والضخامه. كل هالكابينات هاي الموجودة كلها بيها خيل، من هاي اول كابينه لاخر كابينه. فقير وكيف. هذا شوف الخيل الباقي الموجود، صار مبين عليه فقير بالضخامه ما شاء الله. هذا الوحش. هنا يم مربط الاصيل تجي تتونس من جميع الجهات، تجي تصعد خيل، تقعد بالكافتريا، شوف الاجواء، الطبيعة. ما شاء الله كبر المضمار. حتى امسيات موجودة كل جمعه هنا. على الاشتراكات اللي عندهم، الساعة اذا مشي ب20، واذا جري بالخيل 25، وعندهم كورسات كل شهر 200,000 على 14 جولة. انا صدق حبيت. انا صاير بين المربط سريع ابو غريب، بنى التحتية مقابلها اسطبل ومربط الاصيل.